نورت البيت يا عروسه والله. على مهلك على مهلك يا عادل، ايه الفستان؟ ما تقلقيش. ايه رايك بقى؟ بسم الله ما شاء الله، اكيد حاجه حلوه، بس في نفس الوقت انا خايفه الفرحه دي تتكسر دلوقتي. ان شاء الله. هو ابويا قاعد هناك اهوت، باذن الله هنقدر نقنعه. ما نقنعه بايه تخافيش. بس؟ استني بس اما اقفل الباب. الفستان الابيض هياكل منك حته. بالله عليكي مش عايزك تقولي اي كلام لبابا علشان خاطر. هو انا اقدر اتكلم معاه طول ما انت موجود ولا مش موجود؟ بس انا طب فعلا بس عشان خايفه. جاي، بس عشان جاي. رايح فين يا ابني؟ برضه نفذت اللي في دماغك؟ وانت زعلان ليه يا حاج؟ وانت هتزعل ان ابنك حبيبك ده ناق ياخد الانسانه اللي بيحبها؟ حب ايه اللي انت بتقول عليه؟ ها؟ انت عرفت تلعب على الواد؟ عرفت تلعبي عليه؟ ها؟ بتضحك عليه دايما؟ والله انت فاهمها غلط. اوعى تفكر ان انت هتخش هنا وهتقعد هنا. يعني ايه؟ يعني ايه زي ما بقول كده؟ انت هتكرشني يا حاج؟ ايوه